بس كون الحق على اللعبة، بس كون ما فاتتني. عرضية لا ترسل عالية بالراس تأتي مصدية، فرصة الهدف. ايه، الحمد لله توها بادي. هو ياهو ياهو يلعبون، ياهو ياهو. عن طريق عمار ميميتش في اللقطة الماضية. محمد، سناء جابت. جابت جول؟ يمتى جابوها؟ ماكو. سناء اختي جابت ولد. ها، على الخير على الخير، يتربى بعزهم ان شاء الله. لا، شنو يتربى بعزهم؟ يتربى بالشارع. يلا، ايش تردين؟ امشي نروح لهم، سناء محتاجه اللي يوقف وياها ويساندها ويحميها. شو القضيه؟ جايبه عبوة؟ لا، جابت ولد. قصدي امشي نروح نشاركها فرحتها. جايبه معدل، هو ولد، وهسه باكر عقبه يكبر ويتزوج ويصف ويا مرته ويعارك امه. هذا كله حتى لا توديني البيت اختي، وعلى مود شنو؟ على مود لعبه كاس العالم؟ بس لو اختك اللي جايبه ما تروح لها؟ اختي عندها ذوق، ما تجيب بكاس العالم. يعني اختي ما عندها ذوق؟ ايه. شنو ايه؟ اختي ما عندها ذوق؟ ولك إيه، على المهاجم راد يقوم، لا شلعين قلبي. هسه عوفي من سالفة اختك، بس خل تخلص اللعبة وانا اوديك. وعد؟ وعد، اخابر عليه من الصبح مغلق، ما ادري. اوه، مو وعد اخوك، قصدي وعد توديني البيت اختي. اي اوديك، بس اقول لك جيبي لنا فد شيء تصبيره، شيء ناكلها، اللعبة اشتدت والهدف يطبخ على نار هادئة. إيه، يلا يلا تاول. ما عندنا شيء، بس شيبس ويزو، تريد؟ اوه، ويزو، انطيني انطيني ويزو. هذا ويزو على وزن زيزو، ذكرتيني بزيزو. تاه الريال عقب عينك يا زيزو. اي، اقول شنو هذا عندك والله انت؟ هذا عندي ويزو بالفلفل الحار. ها، اعطيني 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 اعطيني، خذي هذا خذي هذا، اعطيني اعطيني فلفل حار، اعطيني فلفل حار، اعطيني فلفل حار. الله، بس انا اكل هسه ويا الجول. ها ولك ما حد قوم، ايش بيش فرحتي؟ ربحت جائزة. جائزة والله؟ لقد ربحت جائزة. اوه صديق، هاي مبروك، ربحتها مع ويزو. اي بالعافيه. اقول لك انت بعد قومي، بدي اوديش لاهلك، قومي. صدق؟ اي. لحظات اكون جاهزة. اي، يلا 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 روحي. اي عم، 22 لاعب ما حد قوم، ويزو ويا طاقة التشيز جاب لنا جائزة. هذا المشهد برعاية شركة بيروت أربيل لمنتجات البطاطا.